انا والشامي، والشامي بيعرف، الشامي حبيبي، الشامي بيعرف انه انا حدا مش سهل. نوجه له تحية طبعا. اكيد حبيبي الشامي، وزلمه محترم، ولما بادرنا بادر بطريقة حلوة، وعمره ما كان بده مشاكل لعلمك صراحة، يعني عمره ما بادر في مشكلة، هم ال fans عملوا المشكلة واحنا دخلنا فيها يعني، بس هو شخص محترم جدا، وانا كثير بتشرف بالشامي، لانه الشامي انا شفته قبل لما كان لسه عم بحاول يطلع، وهلا شايفه ما شاء الله نجم ساطع. فهلا اللعبة بتبلش والناس حتنبسط، اغاني من هون واغاني من هون، وتولع من هون وخلص. ممكن المهم ما في اغنية واحدة. مشاكل. طيب يمكن، ما بتعرف، ما بتعرف، كثير حكينا انا وياه هاي الشغلة، بس دائما بننشغل. حتنجح بكلماتك ولا بألحانه؟ بكلماتي بتنجح والحانه، مش بكلماتي وكلماته او الحاني وكلماته، لا، كلماتي والحانه. زلمة شاطر وانا شاطر في شغلي، فاكيد بتنجح.